السلام عليكم. كيف حالكم جميعا؟ إن شاء الله كلكم تكونوا بألف خير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. رح نبدأ إن شاء الله اليوم فيديو جديد وروتينات جديدة ووصفات جديدة. بس قبل ما نبلش بفيديو اليوم بحب أتشكركم على وصولنا 30 ألف مشترك في القناة. شكرا لكم جميعا، وشكرا لكل حدا دعمني ولكل حدا رفع الفيديوهات ولكل حدا كمان حط لي لايك لكل فيديو أو كومنت. شكرا لكم جميعا، بجد فرحتوني بوصولنا لرقم 30 ألف مشترك، وإن شاء الله يا رب عقبال المليون. صار عندي حماس في القناة وإن شاء الله بيضل مستمر، وبضلني كمان أنزل لكم وصفات وفيديوهات جديدة ومستمرة. اليوم حبيت أبلش معاكم بقهوة الصباح. هنا أنا عملت كاسة أو فنجان قهوة راح أشربه زي ما أنتوا عارفين، يا قهوة يا نسكافيه. وبعد هيك نبدأ بالفيديو. والآن راح أورجيكم أنا شو طلبت وشو اشتريت منتجات للعناية بالوجه وكمان للشعر. بالبداية هي صفحة من غزة، صفحة أونلاين، طبعا بتبيع منتجات للبشرة وللشعر زي ما حكيت لكم. والآن راح أفتحهم معاكم. هنا زيت السلطانة، هذا الزيت كتير ممتاز للشعر، بيساعد على لمعان الشعر وكمان تكثيفه، وكمان بيضيع هيشان الشعر، وكمان ريحته رائعة جدا. هذا الزيت أنا طلبته قبل أسبوع وإلي أسبوع مجرباه، يعني هذا التصوير من أسبوع تقريبا. بعد ما جربته لمدة أسبوع حكيت لكم النتيجة بالفيديو. كتير روعة وممتاز، وسعره كمان مش غالي كتير، في متناول الجميع. بصراحة الزيت أول مرة أطلبه، لأنه الصفحة أصلا لسه نزلته جديد، يعني الست اللي بتشتغل في هاي المواد تشتغلها من بيتها، اشتغلته جديد ونزلته جديد، وعلى طول طلبته. ما شاء الله طلع رائع. أنا طلبته بناء على إني طلبت قبل هيك نوعين من الصابونة، هاي برضو الصوابين الست بتشتغلهم من البيت وبتنزلهم على صفحتها. راح أترك لكم الصفحة في أول تعليق مثبت، وراح أحكي لكم شو أنواع الصوابين هاي اللي أنا طلبتها. على فكرة أنا تاني مرة أطلب هاي الصوابين، طلبتهم قبل هيك قبل شهر، وما شاء الله النتيجة جدا فعالة ورائعة، وطلبتهم لتاني مرة. الصابونة هاي اللي لونها فاتح صابونة العرق سوس، اللي بتضيع أثار الحبوب، أي حبوب بتكون في الوجه بتضيعها، وكمان بتشيل أي تصبغات وأي هالات سوداء في الوجه. عن جد كتير رائعة. أما الصابونة اللي لونها أسود صابونة القهوة والعسل، كتير روعة. طبعا فوائد العسل عديدة جدا، والقهوة كمان على البشرة كتير بتجنن. بصراحة لما استخدمتها على وجهي وكأنه عاملة ماسك القهوة بالعسل. أنا دائما كنت أعمل كل فترة والتانية ماسك القهوة والعسل، ولكن هاي الصابونة تغني عنه. فأنا ما حبيت أنزل لكم إلا بعد ما استخدمت الصابون. استخدمتهم إلي شهر، وزي ما حكيت لكم هاي تاني مرة أطلبهم. أما الزيت فإلي أسبوع بستخدمه. راح أترك لكم الصفحة وعنوانها، هي إلها صفحة على الفيسبوك، راح أترك لكم رابط الصفحة في أول تعليق مثبت. فوتوا عندها واطلبوا الصابونة والزيت، وفي كمان عندها منتجات تانية. اتفرجوا على الصفحة واطلبوهم، عن جد كتير مميزة. اسم صفحة الفيسبوك جوري للعناية بالبشرة. بتمنى تفوتوا عندها وتعملوا إعجاب أو متابعة على الصفحة وتفرجوا شو في عندها منتجات كتير مميزة. يلا نروح على فيديو اليوم ووصفة جديدة لليوم. اليوم راح أعمل معاكم وصفة مطاعم بامتياز مع وضع تكات. طبعا لازم أضيف تكاتي. كتير مميزة هاي الوصفة، وبنطلبها دائما من المطاعم، وكمان سعرها مش بسيط. هي وصفة صفيحة دجاج مشوي. بداية أنا هنا عندي صدور دجاج غسلاها بشكل كويس بالطحين والليمون والخل. بعد ما غسلتهم كتير منيح دقيت درس توم وشوية من الفلفل الحار بالزبدية أو بالفخارة، وبشرت عليهم حبة بصل وحبة بندورة، وضفت لهم معلقة كاتشب أو ممكن معلقة من الصلصة.
بعد هيك ضفتهم على التتبيلة او على صدور الدجاج، وكمان كنت عاصرة عليهم نص ليمونة. بعد هيك بلشت اني اضيف التوابل. ضفت هنا بهار دجاج تقريبا نص معلقة صغيرة بهار دجاج، ونص معلقة صغيرة من البابريكا، ورشة صغيرة من الفلفل الأسود، ورشة صغيرة من الهيل المطحون. وكمان طبعا راح أضيف ملح. وكمان نسيت أحكي لكم إني ضفت شوية من البقدونس المفروم على التتبيلة أو على الخلطة هاي، وحركتهم كلهم مع بعض، وضفت لهم كمان شوية من الزيت النباتي، خلطتهم كلهم مع بعض. وبعد هيك حطيتهم في التلاجة لمدة تقريبا 3 ساعات أو على حسب الوقت عندك. ضفتهم في علبة التلاجة هيك بهذا الشكل بعد ما تبلتهم بشكل منيح، وراح أحطهم في التلاجة عبال ما يجي وقت الغداء. وراح نكمل هنا مع بعض الوصفة. هنا أنا في مقلة على النار راح أشوي صدور الدجاج، ممكن تشويهم على الجريل وممكن تشويهم بالفرن، بس أنا استسهلت وشويتهم هيك في مقلة. ضفت شوية زبدة وشوية من الزيت النباتي على نار عالية، كل الشغل هذا على نار عالية، وراح أضيف لهم قطع صدور الدجاج بالتدريج لمدة دقيقتين. بعد هيك بقلبهم على الوجه الثاني. صدر الدجاج على طول بيستوي لأنه أصلا رفيع ما بياخد وقت، كل جهة راح تاخد بس دقيقتين. لما ياخد لون هيك حلو راح أقلبه على الجهة الثانية، وأكمل الكمية اللي معايا كلها بنفس الطريقة. هيك خلاص الدجاج عندي استوى وأخذ لون ذهبي حلو خفيف. راح أطلع هاي الكمية وأكمل الكمية الثانية الموجودة عندي. بعد هيك قطعت حلقات بصل بنفس المقلة أو نفس القلاية، راح أضيفهم. حطيت شوية من الزيت النباتي راح أضيفهم على النار في المقلة هيك برضو، راح أخليهم ياخدوا لون خفيف ذهبي ويدبلوا، وراح أطلعهم. شوفولي كيف طعم البصل بيكون وقتها كتير بيكون روعة بشهي. بعد هيك راح نجهز مع بعض صفيحة الدجاج. راح أقطع صدر الدجاج هيك شرائح بهذا الشكل، والبصل طلعته، وكمان قطعت خس شرائح برضو، وضفت طماطم شرائح، وراح أضيف كمان كاتشب، وراح أضيف جبنة مشكلة أو ميكس جبنة. أنا هنا عندي موجود جبنة شيدر وجبنة موزاريلا وجبنة رومي أو جبنة صفراء أي نوع، كلهم بشتريهم ميكس مع بعض، وراح أضيفهم على هاي الصفيحة. مش راح أحكي لكم قديش هاي الصفيحة رائعة، وصدر الدجاج كان عندي ماخد في التتبيلة بشكل كتير رهيب مع البصل الدبلان، وماخد تشويحة التوابل مطرح صدر الدجاج كتير رهيب. وبهاي الوصفة راح أحتاج خبز الشراك لحتى نحشي فيه عنا الخضار وصدر الدجاج. بداية راح أجيب خبز إشراك هيك وأفردها بصينية أو بصحن يكون كبير. بعد هيك راح أجيب صفيحة تانية أو شراكة تانية وأقصها مثلثات، وأضيف مثلث هيك في النص لحتى عندي الدجاج لما ينزل سوائل ما تتمزع عندي الصفيحة أو خبز الشراك لأنه بكون رقيق. راح أعمل طبقتين منه. بعد هيك راح أضيف الجبنة، وراح أضيف عليها الدجاج وشرائح البصل، وراح أضيف كمان الخس المشرح، وممكن تضيفي صوصات أي صوص أنت بتحبيه سواء مايونيز أو كاتشب، بس أنا هنا نسيت أضيف الكاتشب فضفته خارجي. راح أضيف كمان شوية من الجبنة المبشورة عندي ميكس الأجبان، وراح ألف الصفيحة هيك بهذا الشكل. هي لحالها راح نحمصها الآن وراح تتماسك لحالها مش راح تفلت، ما تخافي. راح أتني الجهة اليمين والجهة اليسار، وبعد هيك راح أتنيهم كمان مرة وأقلبهم هيك. والآن راح نحمصهم مع بعض على الغاز أو على التوست. راح أحمصهم برضو في مقلة على الغاز، حسيته أطيب من التوست وبكون مقرمش أكتر. راح أقلبها على الجهة اللي تحت علشان تمسك، هي لما تتحمص بيمسك الشراك مع بعض ما بتفلت. راح أغطيها تقريبا دقيقة
على نار هادية، ما تعلي النار، لأنه إحنا بدنا الجبنة تسيح والشراك كمان يتحمص وياخد قرمشة. كتير طعمها روعة. راح أحمص تاني صفيحة وراح نجهزهم مع بعض. وهيك عندي أنا عملت صفيحتين حمصتهم بهذا الشكل. راح أقطعهم من جوا. كتير طعمهم بشهي وروعة، ووجبة مطاعم. كتير أهل بيتك راح ينبسطوا عليها. قدمت معاها بطاطا مقلية، وقدمت معاها كمان صوص الكاتشب. وبهيك بنكون وصلنا لنهاية فيديو اليوم مع وصفة كتير مميزة. ما تنسوا تتابعوني على صفحتي على الانستغرام وعلى صفحتي على الفيسبوك، راح احط لكم اياهم في صندوق الوصف. وما تنسوا كمان صفحة جوري للعناية بالبشرة، راح احط لكم الرابط في اول تعليق مثبت. روحوا فوتوا عندها واحكوا لها احنا من طرف دعاء قناة بأيدي فلسطينية. مع السلامة، وان شاء الله بشوفكم بفيديوهات جديدة. ولا تنسوا كمان تضغطوا لايك للفيديو. في امان الله.